عادتي اقرا فاتحة واقرا سابع، يعني ما اعرف اقرا، مو اختصاص ولا اعرف اقرا شلون هيك يعني طيب. بس خادم الحسين يستحق الرثاء. هو باقر خادم الحسين وعندنا هواي مواقف وياه حلوة. هو يعني اعتقد اللي اذاه والموتاه والروحاه هو مو مرض، لا والله حنيته على اخوانه. هناش العال قلبه. اتذكر كان قصيدة عندي هو دائما يحبها ويردد بيها. نايم يا ابو باقر، نايم يا خادم الحسين، نايم لكن مو بالعوافي، خويا مو مثل حضن القبر دافي يا ابوي. العقل تغفى على الجفاف ويا عقال موس براس غافي. آخ الكل ربعه واخوانه واصدقائه تعودنا شنو بس نلتفت ما نلقى صاحبنا، تعودنا تعودنا ما فاقد اخو لو صاحبي يقولون ما ينحسب من عندنا. تعودنا تعودنا بس همزين قبل لا تموت اتذكر تشابقنا، قالوا لي صباح الخير يا ابن امي، قالوا لي صباح الخير، قلت لهم صباح الخير مو شنا، ليش؟ عن يا خير، عن يا خير تحجون وحدر القلب.